يا محمد. تاج حيدر او ليليا الاطرش؟ تاج حيدر. تاج حيدر لو نادين تحسين بيك؟ تاج حيدر. تاج حيدر او هيا مرعشلي؟ هيا مرعشلي. هيا مرعشلي او دانا جبر؟ سؤال صعب، بدلون لقاء العمالقة. هيا مرعشلي. هيا مرعشلي او صفاء سلطان؟ صفاء سلطان. صفاء سلطان او ديما الجندي؟ يا محمد. صفاء سلطان. صفاء سلطان او سوزان نجم الدين؟ سوزان نجم الدين، هي لما طلعت بمسلسل ودي طيب تطلع على لبنان. سوزان نجم الدين او امل عرفه؟ لا، امل عرفه هيك كثير هيك يعني بتطلع بدور الام، ما حبيت. سوزان نجم الدين او شكران مرتجى؟ سوزان. سوزان نجم الدين او ديما قندلفت؟ ديما قندلفت إلها مسلسلات حلوة. لا ديما بس ديما. لا. خلص. سلافة. سلاف. هذا سوزان. سوزان نجم الدين او كاريس بشار؟ هون اللبكة بقى، هون اللبكة ديك زمان سألنا. لا، سوزان. سوزان نجم الدين او مرام علي؟ لا، سوزان. سوزان نجم الدين او كندا حنا؟ كندا حنا بس. كندا حنا او جيهان عبد العظيم؟ لا، كندا حنا. كندا حنا او امل بشوشة؟ كندا حنا. شكرا.